نسيم يطو، واش صرا المهدي اللي صاحبك، الناس قاع تضامنت معاه في تلك الصورة اللي ما تشرفش اشباه انصار مولوديه الجزائر، اللاعب تاعهم يصرى له هذا الشيء. يعني une chose est sûre، نبدا لك شبيبة القبائل. شبيبة القبائل اللي تعمر les stades ماشي من début saison هذه، من العام اللي فات، من la fin saison تاع العام اللي فات، فهمت؟ تما كملوا فيها لهذا العام، parce que العام اللي فات وانت كنت من الناس اللي sauvaو JSK. الحمد لله sauvaو ال public، ما نقولوش حنا بالك حنا زياده، فاهم؟ ونقول لك حنا ما بداوش معنا JSK العام اللي فات في début saison. واش معناتها زياده؟ زيادة شغل درنا الواجب تاعنا كاي لاعب، حللنا دراهمنا والمكتوب فرقنا، هذا ما كان. نكمل لك، شبيبة القبائل الجمهور تاعها في début saison مع تاع العام اللي فات ما كانوش يعمروا les gradins، بصح من بعد هذيك حطوا هذوك الخلافات جانب ولاو يجوا للسطاد. هذاك هو الدافع المعنوي اللي خلى JSK تعاود تولي، ورحنا en finale وتحسنوا النتائج تاعنا وكملوا بها هاد la saison. مولوديه الجزائر، انا une chose est sûre، العام اللي فات مهدي في شبيبة القبائل كان كي يجوز à côté ولا ماتش ما يجوش مليح، دائما les supporters يكونوا دائما من جهته، راك فاهم؟ شغل هما اللي يرفعوا المعنويات تاعو.